احنا كل مدينة فيها اثار، من كثر انه الجزائر غنية غني. واسمعوا، ولاد نايل والصحراويين، يا يما، thank you for the heart ويتفي. ولاد نايل والصحراويين تراث عريق جدا جدا جدا. ولاد نايل هذوك سبع قبائل مختلفة، كل واحدة فيهم تختلف عن الأخرى. فيهم قبائل عربية وفيهم قبائل أمازيغية، وعندهم من الحضارة والتاريخ ما يقدر يغني كل شمال إفريقيا. بنتي، انا ما نعرفش بلادي؟ انا نعرف بلادي. قبل ما نروح نقرا انا على دول اخرى، نقرا بلادي، نقرا بلاد الغواط. الغواط فيها الغواط والجلفه. الجلفه هذيك المدينة اللي نهار كامل يطيحوا بها الناس، صح ولا؟ الجلفه بالذات فيها اثار ما قبل الميلاد. الجلفة، الغواط، الغواط. اسمعوا، شنو هي مدينة ألف قبة وقبة في الجزائر؟ هي الغواط، صح؟ قولوا لي برك، صح؟ غرداية نسيتها، غرداية، ايه غرداية نسيتها، نسيتها غرداية. وتشوف ثاني السوافة، راكم داخلين في la liste تاع الحوايج. قالوا لي بلي عندكم لبسة شابة بزاف، يا ربي نسيتها. واحد يكتب لي اسم اللبسة تاع ولاد سوف، لازم نحوس عليها. عنابة، تبسة، سكيكدة، اويلي، كل مدينه. بجاية بلادي، تيبازا ما نهضروش، راني قلت لهم la tombe de la chrétienne قالما. ها شفتوا بلي كاع راهم يهضروا لي، parce que الجزائر، تلمسان ما نهضروش، وهران، سعيده، مستغانم، القصبة تاع مستغانم، الجلفه، ايه كاع راكم تشوفوا بلي بسكره نسيتها، الغوفي نسي، البويره، جرجره، البويره. تمسخروا بكل مدينه. راكم تشوفوا بلا قسنطين، راكم تشوفوا بلادكم، سوق اهراس، راكم تشوفوا بلادكم شحال فيها. راكم تشوفوا الجزائر شحال غنيه. راكم تشوفوا جيجل نسيتها تاني. كش واحد ينسى جيجل؟ مومو في حجر امو تعوجك من الطاجين رائع جدا. تعرفي عندنا واحد الطاجين واسمه دموع العازب. خليني نحكي لك حكايته. دموع العازب هذا طاجين قسنطيني اصيل. شوفوا، من تراث الجزائر العريق. قسنطينة مدينة الفن والعراقة والأكل واللبسة والحطة. أنا نموت على ناس قسنطينة، جايين كي تلمسانيين، la classe يا أختي، la classe، صراحة la classe، قسنطينة la classe. المهم، نحكي لكم سطيف ثاني يا بنتي، جميلة وجمال طبيعة سطيف. دزاير شابة بزاف، الله غالب. المهم البنات، نحكي لكم برك، نحكي لكم على وش كنا نهضروا. كنا ايه، باتنا، باينة باتنا، تيمقاد، البليدة تاني فيها حاجات من العثمانيين، وفيها الفوق الشريعة، الشريعة اللي 40 دقيقة تيبازا البحر، ومن بعد تطلع راك في الجبل في الشريعة عندك الثلج. انا قبيلية من تيزي وزو، عزازقة، ازفون، تيكزيرت، بزاف شابة دزاير جماعة. المدية، سيفار قلتها. كنت نحكي لهم على سيفار بلي هي أعجوبة العالم الثامنة، وكنت نحكي لهم عليها بلي هي أكبر متحف وفيها آثار أقدم من الحضارة. بصح على بالي بلي عبالكم، والله العلي العظيم ما يروحوا يحوسوا، والله العلي العظيم ما يروحوا يحوسوا، راني متأكدة ما يروحوا يحوسوا. المدن تاعهم كاع تأسست بعد مدينة تلمسان، المدن تاعهم، يعني في القدم دزاير اقدم. المهم خلاص، خلينا منهم. وهران، وهران، اي على وهران قلبي. المهم، واش كنا نهضروا يا ونسيتوني؟ عجبكم الحال، نسيت، نسيتها. عنابة، اني متاكدة بلي خنشله فيها صوالح اللي يظلوا يقول دقيقة يقولوا خنشلتوها ما خنشلتوها. بجاية، تفضل امين، قسنطينه.